سويها انا normal خدمة. هذا مقروط البلديين. لا، سنيوه سنيوه وداخل سنيوه، بحال ذبحناك كي هنا زكا ما خرجتيش. اسمعي، انا كنت سوا سوا. انا اللي هملتها، انا اللي هي هملتني، انا كنت سوا سوا. خاطر جابت تلقاي عندي قاعدة هيك مقروط السنيوه راهو داخل لا سنيوه. تاع سنيوه. ومقروط بكري يطيب بالحبه حبه قدام اختي، علاه يخاف ولا يطيح. هذا كان تجري ما يتخافيش منه، حيطيب لك داخل سنيوه. الاخر يواعد بالحبه بالحبه. هذا اللي بال pétrin، هذا اللي بال pétrin، باش تكونوا على بالكم. إيه. شفاو. قالت لي ما تديرش عليا يا عمري. واش ندير؟ ندير على لا لا. بيديش معمر هذا يا لوز شي بقلاوه. المقاته وعنا كاع، المقاته وعنا كاع زيدي مشي هكذا، المقاته وعنا كاع يجي عجينه اكثر من الحشو. هذه قاعدة نعرفوها يا يا الله يا كريم. لا لا، four. مساء النور، احنا نقول لهم مساء النور، مساء الخير، مرحبا بكم في مدرسة بهلول وهيبة. رانا مع ورشة المعسلات ورانا مع مقروط سنيوة. انا محنوتي، واش كنت تقولي له؟ مسابقة. المسابقة البنات، ما بقاش بزاف ونديروا السحب الثاني. يعني commenter بزاف. les commenter. اللي طاقي صحاباتها. واللي دير capture. اللي طاقي صحابو واللي تولي فيها صحاب وحده ما طاقيش. شفتي. فاطمة الزهراء خالة. تبعوني في ال live، jamais ما لقيتيش. انا درت. ما نصرا والو، خاطر انا مانيش ملحقه ليكم. انا محنوتي، اش كنتي تقولي لي؟ انا عايشه طاقي. شوفي حنوتي، لازمني عبالك والله، وتشوفي الله يبارك ما شاء الله عليهم المتتبعين تاع الصفحة كيفاش راهم يكبسوا ما شاء الله. فوق في اللعب كيف ما يكبسوش. فوق في اللعب جات، déjà درنا لكم live كيفاش جات. المرة الجاية داتها احسان، المرة اللي فاتت. المرة اللي فاتت داتو احسان و récupér ات واللي ال cadeau تاعها. قبلها لا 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 لا. ميرال. لا لا، سعديه. اكيد. هاي حافظه. صافي، سامية ما جاتو. يا رايا. مازال. بغات تبكي. تبكي. ايه، سامية كانت واش نحكي. هنايا لازم نخلطو باش الحشو مع العجينة يتلاصقوا. هنا لازم نعطيو طريحه تاع بكري. الطريحه ما ديرهاش من قلب اللوز. ايوا، لازم الحشو مع العجينة يتلاصقوا، ما عندها خطين باش يتلاصقوا. شاف، surtout لا كانت زعفانه وتشد هذيك السنيوه، خبطاتي خبطاتي. بعيد الشرشره ما يكونش كاع كاين زعاف. ان شاء الله. المقروط لازم تكوني مقوسطه، ما كاينش. هيا خلاص، ايه شوفوا، هي قالت لكم بلي لازم تكونوا بقوسطوكم باش تخدموا les gâteaux traditionnels تاعكم. يعطيك الصحة مقليعة أنا نانا لابغون، مرحبا بيك. Fleur de printemps سارة يعقوب، مرحبا. شاف شرب كامل سواء. شفتو. On dirait pas كان Je dirais pas dur pour moi. الجري والجري فيهم كاع. On dirait pas كان جاري، صح. شو الطبق فوق العجينة. خذها معايا. لا لا، كيف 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 كيف. ربي يعينكم حبيبة كريم. شكرا ليتيسيا لابوبي، مرحبا سارة يعقوب. هكا كل وحدة تطاقي حبيبتها ويطلع لكم ال live و même temps تستفادوا كامل. شروط يعني. الشروط اللي يدير les j'aime بزاف وت commenter بزاف و en plus de ça les j'aime، لا لا، partage هذا. partage، ت partager في la page تاعكم في لا لا، ت partager عند صحاباتها في les groupes. وديري capture كوتينا. ايه، ديري capture وبعثيه لنا. ايه. متتبعة وفية من لندن نونا بالمرزوقي، مرحبا بك حنونتي، الله يبارك عليكم، تنحوا الغمة بكم اللي رانا متونسين. راحوا زهية، شكرا، ربي يفتح عليك بيبان الخير ان شاء الله. انا نحي لك الغمة سوسو. جاوباتك مدام سهيلة، قالت لك ارواحي لهنا تنحى لك الغمة على قانيها. وقتاش دورة المعسلات الموالية؟ ان شاء الله، ان شاء الله، باذن الله تكون في العطلة ان شاء الله. نونا الله يبارك عليكم، شكرا. ام يعقوب، فحلات بنات بلادي، شكرا. ام شاهينه، صناعة الحلويات top، يعطيك الصحه. اثنين atelier تاع les gâteaux secs commercial، قال لي est-ce que فيها كريمة المسان. فيها كعك تلمسان، فيها les galettes، فيها les sablés. ماشي مكلف، هذاك المشروع تاعنا. même هي و la pâte feuilletée commerciale تاع شيف وهبه ثاني من المشاريع. مليح، ما خدمتهاش. la pâte feuilletée. ما عنديش. عندك شيف، عندك ورشه. ايه، مازال. تمشي عام complet، امين. وقت حنا كي نقولوا commercial لازم machine. machine ولازم تكون quantité شاف. و quantité، وكيفاش تكون حاجة commerciale ويا ماشي maison. كبيره. احنا نقولوا ماشي maison. ماشي كبيره. ايه، ماشي كبير. لا لا، كاين وكاين، كاين وكاين. حنا كنقولوا commercial نخدموا على ال quantité كبيرة باش voilà، ماشي تخدمي مش تاع تخدمي الدار. 50 حبه وتقولي لي انا عندي quantité. حسابي للعمل، مرحبا ام فرح، فرح ما شاء الله. ماشي شرط machine. تاع الزنقة وحدها la recette، ماشي تاع الزنقة تاع les écoles، ماشي كيف la recette تاع pâte feuilletée. سما شاف، الله يبارك ما شاء الله، يجيو يقراو عندنا les gâteaux traditionnels، يتعلموا les boîtes تاع les gâteaux secs ثاني كيتعلموا. المشروع تاعنا. ايه بصح. ما نبقاش نعرف انايا تعرف خدمة l'usine. لا لا، واصلا l'usine ما يقدرش يعطي لك ال recette لو كان ما تكونيش نتيا déjà تكوني فيه. راهم يخدموا الداخل وما يقولوش. Quantité quantité من quantité. نخليك من الاذان. ما تكملي هذا. لا، نسني كيف انا كان يعاود نسني عندها اكثر من 40 سنه. الله يبارك. طيب مليح. طيب هذا طيب مليح. تاع دوكا خفيف. ويسيدو هذه نقصان مليح. قد ما طيبي فيها تتقال. تسوي ولا واش خفيفة. شوف واش شوف، شتي قال لك كي تشري سنيوه جديدة ديري لها الزيت ودخليها للكوشه، خليها تنحرق، سمحت، ايه مش عارفه علاش. تدهنيها بزاف. تدهنيها بالزيت ودخليها للكوشه وخليها تنحرق. الكوشة سنيوه دائما جديدة ما طيبلكش. كنت تبعوا عندي les lives، كنت تبعوا les lives، انا نقول فيها التيمول تاعكم مسحوهم، ما تغسلوهمش. كي تغسلوهم تولي طبقه رقيقه، شحال تصدع، تولي رقيقه وما طيبش مليح. السنيوه تمسحوهم، كي تكون حاجة مسخه غسلوها، بصح كيما les moules ولا زعما تاخذوا ولا تخدموا بيهم مسحوهم. كي تغسليهم يرقاقوا، وقد ما هذيك الزيت، هذيك الزبدة يغليو فيهم، ما تغسلوهمش يثقال. ولا نقولها ايه. السلام عليكم، واش راهي دير؟ نخدم بيهم ونمسحهم ونخبيهم. اللي تحتو البابا رانا دايرينها السمانه الجاية، الاربعاء الجاية ان شاء الله. اللي تاخذ بابا يقولوني عليها. ان شاء الله فيها quatre modèles تاع les recettes. جاية. quatre recettes تاع les tartes البابا. فيها pâte commerciale. commerciale، chocolat. وفيها choco، فيها sablé breton. Sablé breton، وفيها les crèmes bien sûr، عندك vanille، chocolat و citron، وثاني اللي نديروها بالمكسرات. وحده جات قالت لي راجلي يموت على المكسرات، لازم ندير formation هذه على جالو. بنا بصح البابا تاع شاف وهيبه. بابا بنينه، واحد بنينه بطريقة تاعي. لا لا، اللي داروها. بابا بنينه. سلمي لي على شاف وهيبه، توحشتها. ساره غزالي حنونتي، واش راكي؟ ان شاء الله تكوني بخير. شاف، انا عندي واحد هكا. لا معليش، نوقفها هي شويه. انا الرحمن، مرحبا. تغطسي لتحت هكاك. Madame، madame ال live. نور الرحمن، حواس حليمة. شوفوا لي البنات كيفاش يتقطع. شوف، voilà، هذا مقروط سنيوه. Oui حبيبتي، هذا مقروط سنيوه. ام وصال يعطيك الصحه، شكرا. ريحانة مرحبا بيك. مقروط قلب اللوز تاع شاف وهيبة نموت عليه. كاتو ميمي يعطيك العافية والصحه. ام مريم الحلويات، مرحبا بك حبيبتي. كريمه. انا نسي باش ما نخلي باش تجيني سوا سوا، حتقطع عليه 35 حبه، الله يبارك. الله يبارك. ولو كان ال moule صغير يجيكم 40. راني نسيي باش يجوني كاع قد قد، شغل كي نحط ال moule تاعي الزاوج ندخل في الفراغات باش ما نخليش يتسع. ما شاف، كي تقطعي الحبة تجيك ورده. اه. ما ديك تحط الوسطاني. يعطيك الصحة شاف وهبة أم أنس. هذا قلب بقلاوة بليتا مقروط السنيوة تسنيمة في ما شاء الله. تقدري ديري اي طابع واش عندك، ماشي لازم. ماشي لازم. ديري بالكاس، ديري بال bouchon، ديري كيف بغيتي. شتي بكري كانوا يديروا بالكاس تاع عقيلة كوشي مرحبا بك. ايه. كاتو ميمي كاين أحلى الطابع تاع شاف. الشهده، شتي شاف ما نشوفش. كيما هذا هو تاع الشهده. ما شفتوش. l'empreinte تاع الشهده. تسنيمة في يعطيكم الصحة شكرا. حياة ال moule اللي راهي يدير فيه في الماء، لا لا فرينة. شوفوها، اسمحي لي مدام، الله يفتح عليك. وشو هو السر باش ما يشققش كي يطيب شاف؟ هذا ما يتشققش، داخل السنيوه الاخر اللي يتشقق. هذا ما يشققش. هذا ما يتشقق، ما يصير والو. ما يسأل والو. جوجو حنوتي واش راكي؟ هذه غيبة حنوتي، صباح النور. عفوا. نتوما ال groupe اللي جيتو تاع الملفيه؟ واه هما انا جيت بزاف صوالح بصح. تلاقيتي بيهم انت فاك يوم ملفيه؟ جيت لكم dédicace لسولاف. شكون سولاف؟ هذا عندي. اي دارت لك dédicace. جوجو راني لحقت لك ال dédicace تاعك. دايما متألقين في القيمة تسنيم، شكرا حبيبتي مرحبا. لا لا، انا درت فاكهه عاودتها. ما بعثتوليش في la page نشوف بعث. حطيتيها في story. هاي صح، دايما متألقين في القمة شكرا. قالت لك فرح سمعاتك. ماشي هي خطيرة المخلوقه. كاش فيه عندي ما يخرجش. لا لا، هي بتشوفي عليها. لا لا، قلت لها هي خطيرة. شوفي ما كاش كيف يقام عندي حاجة ما تخرجش. دينا. حسيت بحبح تبعيني في ال live مع الحشيه جويتها ربعه صباح حسي ما كاش. شي واش ديري؟ فاكهة كنا بزاف. انا قلت يعاودوا لي عسي. مدام. خير. مدام. انا شفتها، انا اللي عجبتني شفتها انا اللي عايزه. معليش. هذه هي انت اللي بعثتي لي هذه. كدير الاخرى نخدم. سالي على فريدة تاع قليعة وسولاف. الله يبارك. ام مريم الحلويات نحب شاف وهبه، والله انسانه متواضعة شكرا حبيبتي تسنيم. حبيت عرايش في وجه الثلاثاء، في وجه الثلاثاء مهبلين على العرايش. شاف وهبه قالت لك جوجو لا لا، لين نعاودوها تجي. الله يبارك. هما هذيك كيساو ولا حياتهم اللي programme. وشنو شاف؟ فاكهة. فاكهة، ايه نعاودوها لكم ان شاء الله في العطلة، قبل العطلة. خميس يا ديسمبر. اختبارات وينتا؟ تقسمها. قالوا لي le 3. لا لا، ال premier صحاب الصيام. تعرف الصيام ديال 27، واش بيك الاربعة الجاية؟ ما شاء الله عليكم ام انس، نخاف لحقوا الاختبارات. الاربعة النهار الجاي. اختي ربي يحفظك. شكرا ام انس، ما شاء الله عليكم. الصيام. الحشو واش دارت؟ داروا جوز ولوز. احنا عندنا في ال premier. ايه شاف الحشو mélange ما بين جوز ولوز. الصيام. ام هيثم خوتي ما شاء الله عليكم. تسنيمه في بالغيلها سلامي، سلام عليك الخير حنوتي. شقوا مليح، شقوا مليح. شوفوا لي. باش ما يطيرش، شقوا مليح باش ما يطيرش. كل حبه يتشبه لاختها، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا شوفوا لي شوفوا لي. شقوا مليح باش ما يطيرش. شهرزاد سلام، وش راكي؟ ولا الحمد لله راهم كامل العطلة ان شاء الله. ان شاء الله نديركم شقوا مليح plein de باش ما يطيرش. plein de cours. جزيرة شوية لوز مقشور. la meilleure chef، meilleure chef، plein de cours. ملاك مرحبا، l'occasion مروه شكرا حبيبتي جوجو. الله الله. قباله على شفتيه؟ 190 درجه، 180، 190، يدخل قباله الكوشة يقعد لي واحد الساعة. علاش يطول؟ حاجة meilleure الزوجة شيف شكرا. حاجة الزوجة عالي. شافي. دينا دينا مرحبا. نعم. رينا. واحد الساعه، ايه ساعة غير بحث الساعة. حاجة تاع السميد قاعدة طول في الطياب. شاف معليش تكون كوشة حامل تشعلي من تحت. من تحت ومن الفوق، ولا كوشة كيما انايا من تحت من الفوق في وقت واحد. وهبه حلمي نتعلم عندك، خسارة بعيد الحال. ادم انس الله يبارك ما شاء الله، جولينا من تلمسان شحال توضع سنيوه هذه؟ جولينا من بليده، من عين دفله نقطعوها مديه. حتى للداخل. نعم. ال four شحال نشعلو؟ 190، 190، 180، 190. الشالو حتى للداخل، عرفت الشالو قطعوا حتى باينة اي جاك حاجة تبارك سموها من الرحمن. قبل. بسم الله. جوجو شكرا حبيبتي. خير. ما شاء الله عليك شاف، شحال يعجبوني الوصفات تاعك. ام حسام شكرا. donc البنات انا نقول لكم على ال programme تاع غدوه ان شاء الله، دوره تاع la viennoiserie مع شاف فوزي راح تنطلق رسميا غدوه ان شاء الله. فيها petits pains، petits pains، فيها ال mille-feuille، brioche. خبز commercial، خبز الحليب. وصفات تجارية 100%، يعني اللي تقدروا ديرهم comme projet. نسوي رجال. نساو رجال شاف فوزي. انا باقي قضي غنسى، بصح اللي معايا كاع يعلموا نساو رجال. نحب نسى. ها هو الكاطو، ها صوري الكاطو ها. مليح عليه، voilà. فيها pratique كاع يخدموا العجينة تاعهم. voilà كل وحده تخدم العجينة تاعها. نعم تسنيمة في القمه، شكرا حبيبتي. donc قلت لكم الدورة تاع la viennoiserie اللي راح تنطلق نهار الخميس ان شاء الله، يعني غدوه ان شاء الله. دوره راح تكون 100% تطبيقية، وفيها بزاف les pâtes تعلموها، ماشي pâte وحده وماشي les modèles، programme بزاف هايل. نروح نشوف مقعد باليدين الى الشف نديروه، خاطر فنك هذاك يطول. ودورة والورشة تاع المعجون مع شيف نعيمة راح تكون حاضرة معنا نهار السبت إن شاء الله. نهار السبت إن شاء الله تكون حاضرة معنا الورشة تاع المعجون اللي تتعلموا فيها 8 أنواع تاع المعجون. bien sûr يتقطع قبل ما يطيب، oui حبيبتي يتقطع قبل ما يطيب. الورشة تاع الورشة الخاصة بالمعاجن كما حنا نقولوا دوكا وقت الفاكهة وقت المعجون، اللي ما تعرفش دير المعجون تاعها ولا ما ينجح لهاش تجي نهار السبت ان شاء الله. السعر راهو خيالي البنات. ما تنساوش ثاني نهار الاثنين ان شاء الله ورشه خاصة بالحلويات التجارية جافة مع الشاف وهبه bien sûr اللي راح تتعلموا فيها 8 انواع تاع الحلويات التجارية الجافه بالماده الحافظة. وما تنساوش ثاني البنات الورشة تاع نهار الاربعاء ان شاء الله تاع les tartes والبابا مع شاف وهبه اللي تتعلموا فيها كامل انواع تاع les tartes والبابا. وتانيك عندكم تتعلموا ديول اللي راح تتعلموهم، تتعلموا ديول تاع الزمان تاع السنيوه تاع النار مع الشاف ليندا. و bien sûr توريكم كيفاش ديروا البوراك تاعكم تجاري، بوراك اللي راح تتعلموهم تجاري تعلمكم كيفاش تخدموا les commandes تاعكم. كاين اللي تخدم كيما حنا نقولوا تخدم الديول وتعلمكم ثاني ديول 100% تطبيقية، تعلموا كيفاش تخدموا العجينة تاع ديول وال pratique، ديروا la pratique تاعكم فوق سنيوه تاع ديول. و bien sûr توريكم كامل الاسرار باش ينجح لكم الديول تاعكم. ذلك تتعلموا البوراك تاعكم اللي حيكون 100% تجاري. قلت لكم نهار الخميس ان شاء الله، يعني غدوه ان شاء الله، دوره تاع la viennoiserie مع الشيف فوزي راح تتعلموا فيها اكثر من 60 نوع تاع المخبوزات. ام مريم للحلويات وين تاع ديول الاربعاء الجاية حبيبتي، ورشه تاع ديول الاربعاء الجاية تكون le 27 ان شاء الله. donc قلت لكم ان شاء الله عندنا ورشه خاصة بالمعجون، المعجون دوكا موسم الفواكه، donc تكون مع الشيف نعيمه. الورشة الثانية اللي راح تتعلموا فيها كيفاش ديروا المعاجن تاع زمان، معجون تاع زمان، كيما حنا نقولوا تاع المرقه بنه روعه. donc عندكم معجون السفرجل اللي راهو الوقت تاعو، تعلموا معجون التفاح، معجون royal، عندكم راح تتعلموا les modèles. و bien sûr نهار الاثنين ان شاء الله عندكم ورشه خاصة بالحلويات المشاريع ولا الحلويات اللي يصيبوهم في les boîtes في les supérettes. bien sûr ثاني تتعلموا نهار الاربعاء ان شاء الله ورشه خاصة ب les tartes البابا، عندكم تتعلموا بزاف بزاف les modèles. الله يبارك تبارك الرحمن. تعجبني الشاف ميمي منومه، شكرا حنونتي، ربي يفتح عليك ان شاء الله. عائلتي سر سعادتي، مرحبا. عائلتي سر سعادتي، مرحبا. donc البنات نقول لكم باللي بقاو اوفياء للصفحه تاعنا. استناو كاين جديد هذه الايامات ان شاء الله. programme تاع العطلة راح يكون كيما تحبوا نتوما وواش راكم حابين نتوما bien sûr. Donc البنات ما تنساوش l'école تاعنا جاي في بليده في طريق 19 juin en face bureau main d'œuvre. لتسجيل ما عليكم غير تتصلوا بينا في الرقم الخاص. مرحبا بكم كامل.